السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو بلوغ بلارافيل في جي اس، فين خلينا بيننا الانسكريبسيون ديالنا كدوز. فاش بقى لنا كيف قلنا، يعني فاش يتكونيكتا فخص ضروري ما فين في الساين اب، فاش يتكونيكتا وترجع لنا الريبونس فخصنا نستوكيو هاد الريبونس هادي في اللوكال ستوريج. فشنو هو اللوكال ستوريج؟ هو يعني ديال يعني كنستوكيوها في النافيغاتور ديال لوتيليزاتور. ممكن انك تجي هنا الابليكيشن غتمشي للوكال ستوريج، فهنا فين كيتستوكاو لي الفالور كتكون عندها الكي والفاليو. فباش نديرو هادشي غادي نزيدو واحد الهيلبر. فهاد الهيلبر هادي غتكون هي واحد الكلاس اللي غادي، حيت حنا هاد الكلاس هادي غادي نحتاجوها حتى في اللوجين. غنزيد هنا واحد الطوسيون نسميه هيلبرز، وفيه غادي نزيد واحد فين هو هداك، فين مشى هاد الهيلبرز هذا؟ غادي نزيدو فيه واحد، مشى هاد العجبين دابا شناهادشي. الزمر هذا معرفتش شنو هادشي. المهم غنزيدو واحد الفيشي جديد نسميوه يوزر، فما غيكون لا بوين في لا غيكون هو فيشي جافا سكريبت. غنديرو فيه واحد الكلاس نسميوها يوزر، وهاد الكلاس هادي غادي يكونوا فيها دي فونكسيون اللي غادي نحتاجوهم. اول فونكسيون غتكون هي ستور يوزر. شنو كدير هاد ستور يوزر هادي؟ كتاخد اليوزر اللي غنعطيوها وغادي تستوكيه لنا في اللوكال ستوريج. كنقول لوكال ستوريج هكذا بوان سيت ايتم هكذا، وكنعطي الكي اللي هو اليوزر ولا الفاليو اللي غادي تكون هي يوزر اللي غيجي. فهذا هو الكي هو هذا، والفاليو هي هادي. الكي هي اليوزر والفاليو هي يوزر. من بعد عندك get user، يعني فاش نبغي نريكوبيري لوتيليزاتور. get user هادي شنو غدير؟ غادي تريتورني لنا، حيت اليوزر غادي يكون سو فورم ديال جيسون، فهنا غادي نكونفيرتيو من جافا سكريبت اوبجيكت نوتيشن اللي هو جيسون غادي نحولوه لجافا اوبجيكت. فهذا هو الدور ديال هاد البارس. غنقول لوكال ستوريج، غادي نريكوبيريو من ستوريج بوان get item بوان get item وغنعطي السمية ديال الايتم، فغنريكوبيريو بالكي ديالو اللي هي اليوزر. من بعد عندي عاوتاني واحد الفونكسيون اخرى is logged in، فغنتيستي فقط واش لوتيليزاتور مكونيكتي او لا. فغادي ندير ريتيرن، فغادي نيكزيكوتي الفونكسيون اللي هي get user اللي هي الفونكسيون اللي زدنا. فإلا كانت كتخالف النال، يعني عندي لوتيليزاتور، غادي نريتورني يوزر اللي عندي get user. ما كانش عندي غادي نريتورني فولس، يعني راني ما مكونيكتاش. وعندي فونكسيون اخرى اللي هي لوج اوت. هاد لوج اوت هادي غادي دير ريتورن this بوان get user. الى انا كان فقلنا الفونكسيون لوجوت. فاللوجوت ما غادي ترتورني والو، راني انا غلط هنا. فقط غادي نخويو لوكال ستوريج، غنقول بوان ريموف ايتم، وغادي نحيدو الايتم اللي هو اليوزر. فهذا هو اللوجين لوجوت. وما تنساش دير باش نخدم بهاد الكلاس هادي، دير اكسبورت ديفولت السمية ديال الكلاس اللي هي يوزر، وكنكريي منها نيو يوزر. فانا كنكريي لوبجي من لا كلاس، فغيبقى عندي هاد اليوزر هذا هو باش غادي نخدم. الا بغيت نخدم بستور يوزر غادي ندير فقط يوزر بوان ستور، فانا كنكريي لوبجي من لا كلاس اللي هي يوزر هي هادي. فهذا يوزر تقدر تسميه اي حاجه بغيتي، انا غير سميتها يوزر.
دابا نعم اسيدي حنا زدنا هذاك درنا راه الاكسبورت ديفولت، ولكنني مازال انا ما عنديش امكانيه ديال انني نخدم بها في لابليكاسيون ديالي كامله. باش نخدم بها في لابليكاسيون ديالي كامله غادي نمشي لاب بوين جي اس، هنا فين غادي ندير لها الامبورت من الفوق. كيف كتشوف هنا ففيو خدامين بويندو بوين فيو، كنديرو ريكواير فيو باش كنخدمو بلا بالفيو. هنايا كتشوف هنا نيو فيو، نقدر نخدم بها في اي يعني في اي كنحدد لي كومبوننت نقدر نخدم بها في اي كومبوننت. فاش كنزيدها هنايا في الاب بوين جي اس كتولي اكسيسيبل في الاخر في لاباج ديالي ولا في البروجي ديالي كامل. فغادي ندير امبورت يوزر، كنريكوبيري اليوزر فروم فين عندي، فعندي في الهيلبرز سلاش يوزر. دابا ملي ريكوبيريناه غادي نديرو نفس الطريقه اللي كاينه تما باش خدامه الفيو ويندو. فويندو غير كنديكلاري واحد الفاريابل بويندو، كنديكلاري فاريابل اللي كتكون جلوبال، فكنقول ويندو بوين يوزر ايكالا يوزر. فدابا انا هاد الفاريابل هادي اللي ديكلاريت هنايا يوزر، فغادي تكون عندي جلوبال ممكن انني نخدم بها في لابليكاسيون ديالي كامله. فإلا عاود رجعت لهنا للساين اب، فعوض ما نديرو يعني كيف كنا دايرين تمايا شنو كنا دايرين غير الكونسول بوان لوغ، يعني غير كنافيشيو. فدابا غادي نخدمو بداك الكلاس يوزر، كنقول يوزر بوان ستور فونكسيون شنو سميناها ستار يوزر. وغادي خصنا نحولو، خصني نحول خصني نخدم بسترينغيفاي. كيف كتشوف كونفيرت الجافا سكريبت حتى انا لي دوني غيجيو عندي سو فورم ديال لي زوبجي ديال الجافا سكريبت، فخصني نحولهم للجيسون. فكنخدم بسترينغيفاي باش كنحولهم للجيسون، وكنعطي الريسبونس بوان داتا. حيت الريسبونس بوان داتا فين هو الروت، فين هو الكونترولر، فهنا فين كتجيني لا ريبونس كيف كتشوف هنايا. فين عندي الساين اب هو هذا، فقلنا كنستوكيوها. فدابا الا عاودنا درنا اكتواليزي نشوفو الا زدنا عاود شي واحد اخر شنو غادي يعطينا. فغنجي مثلا غنزيد كمال gmail.com، وهنايا نديرو مثلا الصمادي في المود باس. فإلا درت فاليدي، فإلا جيت لهنا فما عندي والو. شوف كان عندي شي اشكال فشي حاجه. reference response is not defined، فعندنا شي حاجه ماشي هي هذيك، فهي response غلطانه. فغادي نعاودو عاوتاني ناكتواليزي ونشوفو الا جينا درنا الصمادي، فالصمادي ديجا كاين، نديرو جمال. فمن بعد غادي نشوفو كيفاش نفاليديو ليرور. الا كان عندنا شي ايميل ديجا مستخدم نديرو الصمادي. فإلا درنا فاليدي، فإلا جيت لهنا فهو روتورنا لي المسائل، واني الا مشيت لابليكاسيون غنلقى اليوزر وعندي هنايا لي دوني ديالو. فعندي اللوج ترو، النيم جمال، والايميل والإدة ديالو ها هما كاينين في اللوكال ستوريج. دابا بقى لي غير نتاكد بانني راني مكونيكتي. فباش نتاكد بانني مكونيكتي فغادي نرجع للناف بار، يعني نرجع للناف بار ديالي. فعين دابا خليني نشوف فين غادي نرجع، تلفت انا كاع. غادي نرجعو للناف بار تما فين غادي نزيدو واحد الفاريابل. هنايا غنزيدو واحد الفاريابل، الفاريابل هادي غنسميوها واش لوتيليزاتور لوجد ولا لا، يعني واش مكونيكتي ولا ما مكونيكتيش. هاد الفاريابل غنسميوها لوجد. وغادي نريكوبيريو، غادي نخدمو بالفونكسيون اللي زدنا is loged. ياك سميناها is loged، فين هو داك اليوزر، فين هو داك اليوزر سميناها is loged، ياك هي هادي. باش ما نغلطش في السميه ديال الفونكسيون is loged. ومن is loged كنريكوبيري السميه، ماشي السميه، كنريكوبيري loged. الله يعفو علينا loged.
اللوج اللي هي البروبريتي اللي فيها ترو، فانا غادي نتيستي عليها. الا كانت كتساوي ترو راه مكونيكتي، ما كانتش كتساوي ترو راه ما مكونيكتاش. فدابا انا عام سيدي غادي نبداو اول حاجه عندنا شنو فخصني انا الا كنت مكونيكتي فما نحتاجش نافيشي لانسكريبسيون، فغادي نقول في اف، فغادي نخدم باف غنقول الا ما كنتش مكونيكتي اف نوت لوجد، فالا ما كنتش مكونيكتي عاد نافيشي انسكريبسيون. فهادشي اللي كيعني هاد، فالا ما كنتش مكونيكتي عاد نافيشي انسكريبسيون. نفس هنايا الا ما كنتش مكونيكتي عاد نافيشي انسكريبسيون. هنا غنديرو العكس، الا كنت مكونيكتي عاد نافيشي ديكونيكسيون. الا عاودنا دابا درنا اكتواليزي، فكيف كتشوف دابا انا عندي ديكونيكسيون حيت راني ديجا مكونيكتي. نقدر هنا حدا ديكونيكسيون نجي نهبط واحد شويه لهنايا، نهبط لهنا وغادي نزيد السميه ديال الاخر، نزيد السميه ديال لوتيليزاتور اللي راه مكونيكتي. فغادي نجي ندير هنايا اللعيبه هادي، فغادي نجي لهنايا وبلاصه السميه غادي نريكوبيريوها من هنا حتى هي راه كاينه في اللوجد. غادي نزيد واحد البروبرتي هنايا غادي نسميها نيم. هاد نيم هادي غتساوي لنا نيم. فالنيم منين جبت انا هاد النيم هو هذا، هو نيم، ها هو هاد النيم هذا. فانا من تما منين كنريكوبيري النيم، وهاد النيم هذا غادي نجيبو هنا انا سيدي غادي نافيشيوه هنايا. غادي نديرو هكذا نيم بوان ونديرو مثلا تو، يعني غنافيشيوه ماجيسكول تو ابر كيس. فهادي فونكسيون جافا سكريبت ما عندها علاقه بالجي اس. فإلا جينا درنا اكتواليزي فالقضية عندي ما بقاتش مافيشيا شي حاجة ماشي يزيك. هنايا تو ابر كيس ماشي تي او تي او. فإلا درنا عاود اكتواليزي انا هنا على ما عطينا حيت كياخد الوقت. فحتى الكونيكسيون هاد الايامات يعني مع اتصالات المغرب وهادي، المهم راه حنا غير صابرين وصافي، حنا قرابين نرميو حوايجنا. فإلا فتحتي غير باج ديال جوجل ولا فتح لك شي فيديو في اليوتيوب راك انت هو الغزال، فكلشي ميت. فدابا راه انت الا جبتي هنا راه كيريكوبيري الفونت من جوجل اب بي اي، داكشي علاش راه معطل. راه كتكتب هنا اون اتونت باش يريكوبيري الفونت. فالكونيكسيون زعما شنو نقول لك، زعما داكشي هادي دابا راه مني بدا هاد الشهر 9 وحنا في هاد المشكل هذا. الناس عيات ما تشكى، مني كتشكي كيقول لك صيفط النمره وصيفط المهم كدا كدا شي. وحنا غادي نحلو المشكل فين فوقاش غيتحل هاد المشكل العلم لله. فانا راه كاين شي فيديوهات اللي حطيتهم في لاشين والله العظيم الا تحطوا الى 3 المرات وهما كيتعاودوا يتحطوا، يعني كيتحطوا كيتبلو كيبقى ساير وانت كتعينو فوقاش يدوز ما كيدوزش، وكنعاود عاوتاني نحطو نعاود 3 المرات باش عاد كيتحط. فكنظن بان هذا نعس هنايا غادي نعاودو نديرو اكتواليزي مره اخرى نشوف حتى الكونيكسيون ما كاينش منها. فغادي نشوف نوقف نعاود نرجع. فالمهم دابا هو عطيني كيف كتشوف هنا، فهي عندي جمال وعندي حدا دي كونيكسيون. نقدروا نزيدو لها مثلا شي سبان. الا بغيتي نزيد شي سبان هنايا سبان تعطيها الكلاس فونت ويت بولد غير باش تبان الفونت ويت بولد، غير باش يبان داكشي قرا. المهم وغادي نوقف هنا. فهو جمال وحده الديكونيكسيون. غادي نوقف هنا ونشوفو في الجزء القديم فين غنشوفو كيفاش نديرو الديكونيكسيون، وعاد نشوفو الكونيكسيون كيفاش نزيدوها.